الزلفلاوان. انا سفيان من ولاية بجاية، 19 شاركت العام اللي فات في ألحان وشباب تبع السادسة وخسرت في Alger. Toute l'année, moi je prépare pour cette année, cette nouvelle année, saison 7. رانا في ال casting في بجاية وان شاء الله نكونوا بين الفايزين اللي يفوتوا l'Alger واللي يفوتوا l'école. خدمت stage menuisier ودركا كملت ال stage، راني قاعد غير في la musique، les répétitions كل يوم. la musique بديت مني كنت صغير، بابا اللي علمني العزف على العود والغناء. هو un certain temps راح للغربة وكملت وحدي مع les associations اللي عندنا في سيدي عايش، ونخدم تاني في سكوتات واغليس البلاي الكشافة الإسلامية ويعاونوني، راني toujours معاهم. نتمني نكون بين الفايزين اللي يدخلوا l'école ان شاء الله. صح سفيان، معليش قبل لا تغني قول لي ذاك الطبوع اللي درتهم هنا واش هما؟ درت بديت في السحلي. الله. ايه دخلت البياتي. ايوا. رجعت السحلي زيدان شوية زيدان. رجعت الصبا. الصبا قبل الصبا. ومن بعد شوية زيدان. من بعد عاود رجعت للرست. رجعت سحلي رست. رجعت سوزماك la bémol ومن بعد عاود طلعت. جميل. يعطيك الصحة، احساسك جميل. برافو برافو. قولي ويدي كيرلسي عليك الله. انفلق واللغي وقرسنا قولي ويدي كيرسي انت سنت ما تبغى انت أذفسي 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 أذفسي. لا عليك. أذفسي يجري في السنين. لا عليك الله. شكرا. جميل جميل جميل، احساس رهيب جدا. 9 9.